مرحلة التدليك. كيف مرحلة التدليك هذه؟ ما فهمتش. مرحلة التدليك، انا نعجنو فيه. ها سكورب نجيبوه، سكورب متعة خوتي. اكرم سكورب ما jamais شفتوه زعما يدير صوالح زعما هكا live ومنه. سكورب. والله ممتع في الحديث، ممتع، حلو جدا اكرم. يدير لكم كلاود live كان زعما هكا hardcore كشغل، لا كلاود live وتقعد تسمعوا كشغل. ايوب اليوم راهو كشغل معول يدير الشر. وليتي zéro ايوب، رجعتي لل zéro. اصبر راني جاي، مازال ما جاوش تاوعنا، راهم راقدين، واحد راه يحلب، راك تفهم تاع العفايس. شفتي، انا كي نشوف باللي جاوك الناس نقول لك اسمع، عندي قضية نروح في ساعة ونجي، خليها لك في قلبك. هكا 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 هاك تريشي، هاك تغش. يا خوتي اقسم بالله الذي لا اله الا هو ما نزيد نسمع له انا الانسان هذا، ومهما هدر والله العلي العظيم ما حنزيد نهضر عليه. شكون هذا؟ يا راك على بالك شكون يكرهني كاع في ال rap algérien، راك فاهم. عما واش كاين؟ شغل ال débat تاع العلم والجهل هذا ما حبش يخلص لا ماس اخويا. اذا خلقت به الدنيا وتفض به الدنيا يا راجل، واش بيه؟ كيف ما يفض؟ يفضش، مستحيل. اسمع اسمع، كل ما جاش كاين ناس اشرار في الدنيا، كيف ما يعرفوا الاخيار بالايام اخيار. صح، ايه، كما كاش حزن ما تكونش السعادة، وكما كاش النور ما تكونش الظلمة، وكما هكا كما كاش السخانه ما نعرفوش البرد، كما كاش هكا كما كاش ديدين كلاش ما كاش العلم والجهل خلينا، الله يرحم بابك لا ماس. بصح شوف واش قلتي، قلتي كل إيه، كما كاش يوبي ما كاش ديدين كلاش، هي في الحقيقة parce que العلم يسبق الجهل، راك فاهم. اسمعني، ما نحبش عليه انا وصاحبي. على بالي بلي صاحبك ديدين 12، على بالي، وانا ماشي صاحبي، ما نحبوش في 12 بنادم. كل يوم وشنو، خطره يحبني خطره يكرهني، انا خلاص كرهته يا خو. كنت قد ما سيت هكا نكون مليح معاه ما حبش، قلت له خلاص، كلاشيتو 4 3، كلاشيتو خطره نحيت ال lien، ومن بعد كلاشيتو 3 خط، خلاص صمت، صمتها صامت. ريحون تبيفا وافي صاحبي يا وطراب كي نكروشي معاه. يا خويا انتم تحبوا تفرادخو، انا والله غير نولي نغني للزل، انا دوك نولي متفلانيزه، قلبي واحد شي polygame، خليني calme عليك تربح في الامان يا ودي. ايو. الكاسكيطه هذيك عطيوها لي برك، c'est bon، normalement 3 خطرات نداها كيما la coupe du monde ولا la coupe d'Afrique، تبقى تروح وتجي. هذه السبحة جابتها لي خالتي هديه من السعودية. Ça fait plaisir. هذه meilleure هديه في الدنيا. كان ارتباط كبير مع الخالة الله يحفظها. اه oui، شبيك؟ الله يخليها لك ان شاء الله، مازالها في الحياة؟ Bien sûr. الله يخليها لك ان شاء الله، ربي يبارك في عمرها. الله يا ربي ان شاء الله. والله خالتي انا طالق البوم منه. وش هبطتي قبيلة؟ استنى نفكر titre. يا كيف ال titre؟ عندها 5 سوايع درك ملي هبطتها normalement. عقلية. عقلية. عجبك؟ مليح track، خير من اللي هبطيهم قبل وكل. والله؟ والله. انا حطيته هكذا بك هذاك شايف. جاي فيها عقلية كيما جاي فيها عقلية. كيما درت انا في track تاع موندو، موندو هبطته في les plateformes برك، ما كانش في اليوتيوب، در track خير منهم الكل وفات عليه الوقت باه نهبطو في اليوتيوب. كيما اوفا مافي، اوفا مافي بعد ما سجلتها روحت للدار عيطت للغربه قلت له نحيها من الالبوم ما نسحقهاش. تحت المحالي. نحيتها من الالبوم، بعد هبطتها هي ضربت اكثر منهم الكل. يا خوتي سمعت والله غير سمعت، خلاص انا ما حاش نزيد، شوف ما حنزيد نهضر على حتى rappeur. انا باين صحابي كاينين لاماس، تراب كينغ، سكورب، باينين خوتي، باينين صحابي اللي في ال rap algérien، باينين اللي نشتيهم وهكا ونقول زعما في live هكا بلي نشتيهم والثقة وكان الباقي خويا ما خلاص يا خوتي، بزاف بزاف كلاشيت البشر، الجنون، القطوطه، les féministes، الملحدين، كلاشيت كلش خوتي خلاص. واش راكو حابين نزيد نكلاشي؟ وين راكو حابين نوصل لنا؟ نحسف مع كاع البشريه؟ خلاص، عم بالك بلي حكمتك في منعطف اخير هكا كيما يقول خالد جحفله. اللي ما تقدرش تحبه مش بالضرورة تكرهه. هي بالذات والصفات، انا ما نكره حتى واحد يا خوتي، اخطوني اخطوني يا خوتي، علاش راكو تبروفوكيو في البويري؟ اه ودي خلاص، بكري كان دمي حار وكذا، دوك راني حاب نتزوج، لا ماس راني حاب نتزوج. تزوج، خير ما فعلت. اه راني حاب نتزوج خوتي، اعلان راني حاب نتزوج. فظفر بذات الدين تربت يدك، ان شاء الله تكوني دايرة كي ال capot تاع المازدا، تكوني بك ملتزمة ولا غنتزوج بك. تقول لهم فظفر بذات الدين تربت يدك، تجيك واحدة عندها كريدي. الدين ليس الدين. مليحة راماس، شي يكون les jeux de mots شريك، jeux de mots. خوتي والله غير عندي واحد 7 سنين وانا نسين نولي عاقل، والله ما خليتوني، خلاص ارحموني خلاص. ارحموا. دائما راماس تعرف يدير لك نصائح في ال privé، زعما نهار تكون معاه في live ومنا ما يهدرش، بصح كي يحكمك زعما تروح ليه العنابه ولا يدير لك هذيك تاع خوك الكبير، هاي تشو نهضر معاك، تروح مع لاماس من هنا ترخص مليح. اسمع انت وش كيفاش راك شايف مولود؟ مولود فرعون عداه. عدى فرعون. Respect titre تاع ايوب، respect normalement. مع سكورب، مع اكرم راح نديروا واحد اخرى، شحال ça fait longtemps حنا متفاهمين عليها. انا عندي track اسمه respect، شكون يعرفوا فيكم هنا؟ بصح هذه وقت. لا، عنده واحد العامين هكاك. سامعوا والله غير سامعوا يا لاماس، بصح مانيش شافي كيفاش جاي à peu près شغل tellement شغل انت من تطلع انا داير لك الجرس لاما، شوف كاين les rappeurs صحابي في l'Algérie داير لهم الجرس هكا نسويفي هاك شاع الحمده نتايا اكرم تراب كينغ، تراب كينغ داير له الجرس يا خو، شغل je suis fier de mes potes ولا صحابي هكا كيحطوا morceau هكا زنزله، نحس بهذاك الفخر كاع شغل فاهم، نفتخر فاهم، نخرج الحومه نسمع لصحابي ندير كي بكري شغل هذاك فاهم، parce que على بالك la meilleure publicité لاماس c'est de bouche à oreille، خطيك من والله. قد ما تطور ال domaine تاع ال publicité c'est de bouche à oreille. انا كي كنت صغير شربت كوكا كولا pour la première fois، c'était pas parce que شفتها في la télé راك شايف، c'était parce que الناس كاع كانت تشرب كوكا كولا. هذيك de bouche à yeux. واللي يعرف ال track تاعي اسمه respect، بصح كاتبه بلغه اخرى، مشني كاتبه respect. باش كاتبو؟ كاتبه بالترك. صاحبي انت دير صوالح كاع bizarre، علاش كتبتو بالتركيه؟ مليح. مليح. مليح، سايجي يعطيكم الصحة. سايجي سايجي كي تعود وحدها، كي تعود في وسط الجملة تقرا سايجي. ال track اللي قلت فيه انتم في ربعة قعدتوا في بلاصتي غير كي قلبت الكرسي. اوي اوي اوي، punchline تاع اعمدة هذا، اربع اعمدة. بوطوات. وش بيك؟ كي كاين واحد. دراغانوف c'est un pote à moi. دراغانوف صديق. دراغانوف c'est خاوتي، والله غير sérieux، الا كاين des Marocains يتبعوني هنا، ال vibe، la vibe la plus high وال niveau تاع la vibe اللي لحق في المروك، تسمى في المغرب، نتوما parce que تكرهوا كي يقول لكم Maroc، معليش نحترموا الامر. Niveau le plus high تاع ال vibe اللي لحق ليه انسان في المغرب هو دراغانوف. لحق مستوى مليح دراغانوف. La masse، il est bon. انا j'aime l'écouter. انا شوف خو، انا الراب المغربي كيما نقولوا à un moment زعما كيما كانوا بداو، نهار بداو عيساوة، شايف؟ بيبو صاحبي يا عيسى والصايب. باين عيساوة. اسمهم اش كاين؟ اش كان تنساويكم لا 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 لا، c'était du bon. اسمع، c'était de la bonne musique، راك شايف؟ Mais دوكا actuellement تسمى اللي راه في السقف تاع العطاء c'est دراغانوف خاوتي. في السقف. السقف تاع العطاء في الراب المغربي خو، راه يمد. اسمع، il est dans sa période، parce que دراغانوف نهار كان هو ce n'est pas un rappeur à la base، راك شايف؟ C'est un producteur، راك شايف؟ هو اللي يخدم خدمته كامله. هو اللي يخدم خدمته كاع، اي والله، هو المصنع، هو البائع، هو ال grossiste، هو ال détailleur. شحمه، غير انت فهمتني قد تضحك. كاين دوك درك. دوك شفت هذاك ال morceau تاع قلبي انا وين، كنت راح نخدمو feat معاه، ال producteur ما حبش. صدق او لا تصدق، صدق او لا تصدق. شوف، وديك مازالني en contact معاه. C'est un bon، شوف، c'est une bonne personne، c'est un bon rappeur. مليح. والله يا راماس، الواحد زعما ما يتحرجش زعما كي يقول باللي y a des bons rappeurs من تونس، من المروك، من ليبيا، راك شايف؟ انا نعرف ناس ما يعرفهمش ال public صح ناسيو par exemple. وين راح؟ وش اسمه؟ TTH. تي راه يخدم، بصح تي دوك نفهمك، تي جاي مهندس معماري، راك فاهم؟ شفت ال caractère تاع المهندس المعماري يحطوه في الموسيقى تاعو، donc il est perfectionniste à un point اللي ما تخليش très productif، وهذا فقط ما اعيب عليه، parce que il est راه في واحد ال niveau يا خو، تي يخدم مليح، تي يخدم très bien، راك شايف؟ لاما هو tellement il aime ce qu'il fait، donc يحب يحط ال perfectionnisme هذاك. غنية يسجلها، انا اني معاه، انا قاعدين، يقعد يسمع فيها 3 شهور، il change ça et ça et ça بلا seconde، راك شايف؟ Ça ce n'est pas bien خو، هذه دريك ما يديرهاش، راك شايف؟ انا نسجل بلا ما نميكسي نهبط. Parfois نديرها انا ثاني خو، هذه هي، parce que علاش؟ نهار تولي productif تولي في واحد السباق مع الوقت مهبول، راك فاهم؟ صح، هذه هي. فهمتني؟ هذه ولا هي. La productivité تخلي الناس ما ينساوكش. هذه في marketing déjà، اي rappeur راه طالع منا اللي يسمع هاد العفايس، parce que علاش؟ ذاكره العوام خوتي 3 ايام. تربح في لامان، tu n'es pas le centre du monde، راك فاهم؟ انت لست مركز العالم. يسمعوك تبيريما الغنية ينساوك. بكري عبد الحليم كان يطلق غنية تشد 10 سنين وهي تدور tendance، parce que ما كانش غناء يدور، راك فاهم؟ دوك الموسيقى fast food، دوك تطلق انت اليوم يطلق واحد اخر غدوه يغطي لك الغنيه، انت لازم تطلق غير غدوه تغطي له الغنية والسلام في رحمه الله. نحكي لك حكايه. تفضل. دارت طفرة في تاريخ الموسيقى، بالك لي واحد ما يداها فيها خلاص. عبد الحليم حافظ شكون اللي يرقدوا l'époque هذيك، شكون اللي يطيح عليه السوق، وكان عبد الحليم حافظ يشقال ويحضر له مهرجانات تاعو باه يسمعوا. اصبر، محمد عبد الوهاب؟ عدويه. عدويه. اه شيخ، كانوا يشوفوا فيها كشغل ظاهره في تاريخ الموسيقى المصريه. بصح في تاريخ الموسيقى المصرية عندك الست خويا ام كلثوم the number 1. شغل انا pour moi ميسي موسي ميسي ميسي تاع الموسيقى المصرية c'est ام كلثوم خويا. انا ما بانت ليش، والله اعلم. يا خو الاطلال الاطلال. اعطيني حريتي، اطلق يدي، انني اعطيت ما استبقيت شيئا. على بالك باللي هذيك القصيدة مهبوله، وكيف غنتها d'une façon مهبوله، واستعملت سبعة مقامات اللي موجودين في الموسيقى، ومن بعد بدات تروح للجهركه وبدات تروح لواحد المقامات المشتقه، راك فاهم؟ وليومنا هذا زعما نهار t'extrais la voix تاع ام كلثوم، راك شايف la masse. علاش راني نقول لك ام كلثوم شيء ما خارق للعاده، كوكب الشرق كما يقولوا لها. تجيب la voix تاعها، تحطها في logiciel، تحط l'autotune، ما يديتيكتي حتى 0.0000000 الى ما لا نهاية pour cent تاع خطا، la justesse en elle-même. وهذه سيتها شخصيا مع حليم كرونيك. حطينا وش من الغنية تاع ام كلثوم هكاك. هل راى الحب سكارى؟ لا لا، هذيك في الاطلال. حطينا الف ليلة وليله، هذه c'est un titre تاع ام كلثوم، حطيناه، اكسترينا la voix تاعها، y a pas de fausse note خويا، c'est pas humain. اسمع، parce que ce sont très académiques، فهمتي؟ وكانوا يقراو الكونسرفاتوار عمي. والصنباطي راك تعرف وحده يلحنها رياض الصنباطي كذا، ماشي حاجة سهله. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. donc هما يمشيو مع الوتر، كيشغل مع الوتر réglementaire، فهمتي؟ c'est pour ça y avait jamais des fausses notes، فهمتي؟ Exactement. في الموسيقى الغربية عندي ادال، انا ادال، امي وين هاوس، راك فاهم؟ لا، ايمي وين هاوس تما pour moi. Back to Black. اسمع. شت امي وين هاوس؟ دير واحد l'effet. هي مدبرسه. باش نتفاهموا، هي مجنونة وتحكي على واحد الامور كاع bizarres، mais دير واحد l'effet تاع انا يا خوتي ما شغل هاد العفايس كون نحكيهم في التيك توك ينحوهم لي. ليك نهضروا ب les codes تاعنا تاع الزنقة باش هاد الحية ما تفهمش. امي وين هاوس ماشي زين. زوم صحيح. ماشي زين. عبالي عبالي. بصح وشنو تمد charisme يغلب كلش. اسمع، انا pour moi، parce que parlons في ال côté تاع موسيقى، فهمتي؟ pour moi c'est اليسيا كيز، pour moi c'est ويتني هيوستن، فهمتي frère؟ نسيت واحده. اليسيا كيز frère، زادوها في الكورك، فهمتي؟ كاين clavier اسمه اليسيا كيز، les notes. اليسيا كيز خدمت به déjà. يعطيك الصحة. صح، نزيد لك حاجه. يا خو كاينه وحده نسيتها و fallait pas تنساها. كاين واحد الايقونه، لا لا، bon سيلين ديون ايقونه، مانيش نقولوا ماشي ايقونه، mais نسيت واحد الايقونه في الامريكان اللي ما لازمش تنساها كي تهضر، ماري جي بلايج خو، Family Affair خو. بي راحت للدكتور دري قالت له خدم لي style دري، عاود لي عفسه كيما style دري باش تدخل في التاريخ. قالها شوفي، قالها نخدم لك حاجة style دري بصح في ال féminin. في الماري جي بلايج. خبطها Family Affair. ليومنا هذا خوك يوبي زوج تاع الصباح نلقى روحي تا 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 في الطريق. الله غالب خو، يخدموا واحد الموسيقى فيها الجنون، فيها رواح خو، ils sont pas normal. دري c'est دري، c'est دري ليل ماما سيا بيلي ايليش، بيلي ايليش مترو.